السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم باذن الله راح نديروا اخر بارتي من شابيتر 5 تاع لي ستركتور الجبريك، سيتادير هذا الفيديو راح يكون لو ديرني فيديو في الجبر 1. بقالنا غير لي كور يعني الحقول، نشوفوا واش هما. لا ديفينيسيون: un ensemble K muni de deux lois internes plus i point est appelé corps si et seulement si عندنا مجموعه K مزودة بزوج قوانين تاع التركيب الداخلي اللي هما البلس والبوان، ونقولوا عليها انها حقل اذا حققت لنا الشروط الاتيه، واللي هما اول شرط لازم تكون ك بلس بوان ايتانانو، معناتها لازم تكون حلقه، وهذه هي اللي درناها في البارتي سابقه. نجيب لكم الشيما اللي درناها في اخر الفيديو باش تتذكروا. فوالا، باش يكون عندنا انو اللي قد حقوا لنا هاد لي 4 كونديسيون. اولا لازم يكون ا ايطوال جروب ابيليان. بون نمشيو على حساب لا ديفينيسيون تاعنا، معناتها لازم يكون ك بلس جروب ابيليان. دوزيام كونديسيون لازم يكون دوزيام لوا اسوسياتيف، معناتها البوان لازم يكون اسوسياتيف، ولازم اوسي يكون البوان ديستريبيوتيف سور بلس، ولازم يكون لا دوزيام لوا اللي هو البوان عنده اليمون نيتر اللي رمزنا له في الشيما فوالا. كيما راكم تشوفوا ميم الكونديسيون الاولى فيها 4 كونديسيون، كل كونديسيون لا ديفينيسيون تاعها، يعني باش يكون عندنا الو اللي يتحققوا لنا بزاف شروط. هادو كامل درتهم في البارتي السابقه بالتفصيل وبالامثله، يعني هذا جوست الشيما اللي درناه في لافين تاع الفيديو. ليسونسيال راح نخلي لكم رابط الفيديو في الوصف، لازم تشوفوه لانه باش تخدم كور اللي تكون عارف واش هي انو. كما راكم تشوفوا هي اول شرط فيه. فوالا. دوزيام كونديسيون زيرو دو كا ديفيرون ان دو كا. في الغومارك راني كاتبت لكم زيرو دو كا هو ليليمون نتر دو كا بار بلس، معناتها هو العنصر الحيادي تاع المجموعه تاعنا كا بالقانون الاول اللي هو البلس. و 1 دو كا هو ليليمون نتر دو كا بار بوان، معناتها هو العنصر الحيادي ايضا للمجموعه تاعنا كا ولكن بالقانون الثاني اللي سميناه البوان. سيتادير دوزيام كونديسيون لازم يكون العنصر الحيادي تاع المجموعه كا بيان سور بالقانون الاول مختلف عن العنصر الحيادي تاع المجموعه كا بالقانون الثاني. فوالا. troisième condition لازم يكون تو éléments de K sauf le zéro admis un inverse pour point dans K، معناتها كل عنصر من مجموعة تاعنا K ما عدا الصفر لازم يكون عنده نظير أيضا في المجموعة تاعنا K ولكن بالقانون الثاني اللي هو البوان. فوالا. إذا كي يتحققوا لنا هاد لي 3 كونديسيون نقولوا على K بلس بوان أنها كور. Si de plus point est commutatif dans K on dit que K plus point est un corps commutatif، معناتها زيادة على هذا الثلاث شروط كيكون عندنا القانون الثاني البوان كوميتاتيف معناتها تبادلي بيان سور في المجموعة توجور تاعنا K، ونقولوا على K plus point أنها حقل تبادلي. فوالا. دوك نروحو نشوفو ان اكزامبل سامبل. R plus point est un corps commutatif، معناتها مجموعة الأعداد الحقيقية المزودة بقانون الجمع والضرب هي عبارة عن حقل تبادلي. علاه؟ لأن تحققنا 4 كونديسيون اللي شفناهم في لا ديفينيسيون 3 هذو، والرابعة هي تاع الكوميتاتيفيتي. فوالا. اولا عندنا ار بلس فوا ايتانانو، معناتها حلقه. هذه مش راح نفصل لكم فيها ونقول لكم كيفاش ثبتناها لانه هي اللي استخدمتها كمثال فلانو، يعني تلقاوها في البارتي السابقه. انا تعمدت اني نخدم ميم اكزومبل من الديبي. بوركو؟ على جال زوج صوالح. اولا ندو مثال خير من 10 باش ما تتخلط لكمش. ديجا راكم شايفين بلي هاد لي ستركتور الجبريك فيهم بزاف لي كونديسيون ومتشابهين. الو كي تدي اكزومبل واحد وتابليكيه كاع عليهم راح يبان لك لا ديفيرونس. ثاني حاجه باش يجوا لي بارتي مترابطين، وثاني كيجي الفيديو قصير، وايضا باش نبين لكم بلي هاد لي ستركتور الجبريك متداخلين فيما بعضهم، وهاد اللي راح نبازيكم عليه اكثر في لافا تاع الفيديو. نكملوا. دوزيام كونديسيون 0 دو ار ديفيرون 1 دو ار، معناته الشرط الثاني نحسبوا العنصر الحيادي للقانون الاول وللقانون الثاني ونقارنوا بيناتهم. بالنسبه للجمع صبناه صفر، وبالنسبه للضرب صبناه واحد، وراهي باينه بلي راهم مختلفين. دونك لا دوزيام كونديسيون راهي محققه. فقط بالنسبه للتسميات هنايا 0 دو كا 1 دو كا في بلاصه الكا درت لونسومبل تاعي اللي هي لونسومبل دي ريال، معناتها ار 0 دو ار ديفيرون 1 دو ار. وباش نسهلها لكم اون جينيرال راح يكون عندكم الصفر والواحد توجور باسكو على لي لوا راح يكونوا البلس والفوا. فوالا. بالنسبه لا troisième condition عندنا quel que soit x appartient à r sauf le 0 il existe un x moins 1 appartient à r، معناتها هنا قلنا كل عنصر من المجموعه تاعنا ما عدا صفر اللي هنايا r في المثال admis un inverse. بون كي نقولوا انفيرس هو نفسه لو سيمتري، اي يملك نظير اللي نرمزوا له باكس موانزا وين دائما في نفس المجموعه اللي في المثال تاعنا هي ار، باش بالقانون الثاني
اللي كان في ليكزامبل تاعنا لا مولتيبليكاسيون. بون هاد الكتابه هي لا ديفينيسيون تاع لو سيميتريك x fois x moins a est égal à 1 يعني لو نتر. وهنا راني كاتبه لو سيميتريك شيء يساوي اللي هو 1 sur x. فوالا نروحوا لا كاتريام كونديسيون اللي هي لا كوميتاتيفيتي. راه عندنا الضرب تبادلي في مجموعه الاعداد الحقيقيه. علاه؟ لانه x fois y est égal à y fois x ou bien sûr x ou y appartient l'ensemble R. c'est-à-dire راه ابليكينا لا ديفينيسيون تاع الكوميتاتيفيتي و bien sûr الاكس والاي هنا appartient للR. en général تدي دو éléments من l'ensemble تاع 4 ابليكي عليهم لا لوا كي تبدل في بلاصتهم يعني تحكسهم ما راحش تبدل لك لو ريزولتا. فوالا هذا بالنسبه ليكزامبل تاعنا. اون جينيرال كي يمدوا لكم انصامبل دو لوا يقول لكم برهنوها بالليكا، شديروا اول شيء لازم تبينوهم انهم عباره عن حلقه، وهذه اللي قلت لكم سابقا انه راهي في البارتي اللي قبل هذه. ثانيا لازم العنصرين الحياديين تاع القانونين هذوك تلقاوهم مختلفين. ثالثا لازم كل عنصر من المجموعه هذيك اللي مدوها لكم ما عدا الصفر تلقاو له النظير تاعو بالقانون الثاني في نفس المجموعه. كيفاش تحسبوا النظير؟ بهذا لا ديفينيسيون، معناتها هنا دير لا لوا تاعك وهنا يدير لو نتر يعني الحيادي، وتستخرج لو سيميتريك تاعك شيء يساوي وتشوف اسكو راه في لونسومبل ولا لا. اخيرا اذا قالوا لكم بينوا بلي الحقل التبادلي معناتها لازم تبين بلي القانون الثاني هو تبادلي. فوالا وهذه كيفاش بلا ديفينيسيون اللي ذكرتها لكم دروك. قبل ما نروحوا للسكور راح نعطيكم معلومه بسيطه بالنسبه للحقل. كاين في المات 3 انصومبل يقدروا يكونوا عباره عن حقل واللي هما سي والار والكي، معناتها لونسومبل دي نومبر كومبلكس، لونسومبل دي نومبر ريال اي لونسومبل دي نومبر راسيونيل. فوالا ولي دو لوا هذوك توجور رايحين يكونوا لاديسيون ولا ملتيبليكاسيون، معناتها الجمع والضرب. دونك نروحوا ديريكتومون سكور. وصلنا لاخر عنوان في هذا الشابيتر واللي هو سكور اي الحقل الجزئي. سوا كا بلس بوين ايت ان كور اي ال انكلود دونك كا. باش نهضروا على الحقل الجزئي اللي اولا يكون عندنا حقل، سي بور سا قلنا كا بلس بوين ايت ان كور، وعندنا ال محتوات في الكا، معناته ايماجينو عندكم انصامبل كا الداخل فيها كاين انصامبل ال. on dit que L est un secours de K si et seulement si. نقول عن المجموعة L أنها حقل جزئي. للحقل هذا إذا حققت لنا الشرطين هذو زوج واللي هما أولا لازم تكون L سوزان أي حلقة جزئية. ثانيا quel que soit x appartient à L sauf le 0 x moins a appartient à L par point. معناته أي عنصر من L ما عدا الصفر النظير تاعو بالقانون الثاني اللي هو البوان نسيبوه داخل L. دوك نجيب نذكركم بلي كونديسيون تاع سوزانو هادو ايضا درناهم في البارتي السابقه كي خدمنا الشيما درناها بالبي. دروك نمشيو على حساب لا ديفينيسيون تاعنا معناتو بالال. باش تكون ال سوزانو للكا بلس بوين لازم يتحققوا لنا هادو 3 شروط واللي هما اولا لازم تكون ال سو جروب دو كا بلس. هذه وين تاع يتحققوا هادو 3 واللي هما لازم النتر والسيميتريك بار برومي لوا اللي هو البلس ابارتيان ال ينتموا للال. الثالثه اللي بقات هي لازم تكون ال ستابل بار برومي لوا اللي هو البلس، معناته كيل سوا اكس ايغال ابارتيان ال اكس بلس ايغال اوسي ابارتيان ال. لي دو هذو اللي بقاو هما نتر بار دوزيام لوا اللي هو البوان نسيبوه في الال. وايضا لازم تكون الال ستابل بار دوزيام لوا اللي هو البوان سيتادير اكس بوان ايغال ابارتيان ال. بالنسبه للكونديسيون الزوجه هنا في السكور هي لو سيميتريك بار دوزيام لوا اللي هو البوان. شوفوا باش تقبضوهم في السوزانو عندنا 3 شروط. الاول فيه 3 صوالح اللي هما نتر سيميتريك ستار باش بالقانون الاول اللي هو البلس. الزوج اللي بقاو هذو هما نتر وستابل بالقانون الزوجي اللي هو البوان. يعني واش خاص غير سيميتريك بالقانون الزوج وين راه في الكونديسيون الزوجه تاع السكور. فوالا هكا جو بونس تشفاو عليهم. نمروا لي زيكزامبل. Premier exemple عندنا Q plus fois est un secours de R plus fois. معناته عندنا هنايا لونسومبل تاع لي نومبر راسيونيل اي الاعداد الجذريه هي كل عدد او هو كل عدد يكتب من الشكل A على B بحيث A appartient à Z et B appartient à Z étoile. Menu de l'addition et la multiplication هو حقل جزئي للحقل اللي شفناه في المثال تاع ضربك. علاش؟ باسكو بيان سور يفيريفي لنا لي دو كونديسيون تاع لا ديفينيسيون هذه اللي هما كو سوزانو معناته حلقه جزئيه. علاش؟ باسكو فيريفي لي 3 كونديسيون. الوغ برومييرمون كو سو جروب دو ار بلس. بوركوا؟ باسكو يفيريفي هاد لي 3 معناته عندنا النتر تاع لاديسيون اللي هو 0 ابارتيان لو كو، وعندنا لو سيميتريك
تاع l'addition اللي هو ناقص x appartient aussi le q. Pourquoi? Parce que n'importe quel nombre rationnel le symétrique تاعو راح يكون ناقص هذاك العدد appartient aussi للq، يعني اللي nombre rationnel. علاش؟ لخاطر اي عدد جذري يكتب من شكل a على b، وهذو الزوج الأ والبي راهم ينتموا للزد، وحنا نعرفوا باللي مجموعة تاع الزد فيها لي بوزيتيف ولي نيجاتيف. سي بور سا موان اكس راح يكون ابارتيان لو كيو. بقات لنا غير لا ستابيليتي، عندنا كيو راح يستابل باغ لاديسيون. pourquoi؟ باسكو نيمبورت كال نومبر راسيونال بلس نومبر راسيونال راح يمد لنا نومبر راسيونال. فوالا سيتادير اكس بلس ايكغيك ابارتيان لو كيو. هذا بالنسبة للكونديسيون الأولى. لي دو كونديسيون هادو راه عندنا أي عدد جذري تضربو في عدد جذري راح يعطيلك عدد جذري. فوالا هذه لوجيكمون فغي، سيتادير راح تكون اكس فوا ايكغيك ابارتيان لو كيو. بالنسبة للتالي هو العنصر الحيادي بالقانون الثاني، أي الضرب اللي هو الواحد راه ينتمي أيضا إلى الكيو. سي بور سا قلنا الكيو حلقة جزئية. فوالا بقالنا غير الكونديسيون الاخرى هذه هي لو سيميتريك بار لا دوزيام لوا اللي هو لا مولتيبليكاسيون، ونعرفوه بلي هو 1 سور اكس. 1 سور اكس اوسي ابارتيان للكي. بوركوا؟ باسكو هنا عندنا قلنا ا على بي، لي زوج راهم في الزد، دونك كي دير لانفيرس تاعو ولا لو سيميتريك تاعو بار لا مولتيبليكاسيون واش راح يولي؟ راح يولي بي على ا، وبي على ا اوسي ابارتيان للكي. فوالا نروحو لا دوزيام exemple اللي هو z plus fois n'est pas un sous-corps de r plus fois. عندنا مجموعة تاع الأعداد الصحيحة مزودة بالجمع والضرب، ماهيش حقل جزئي للحقل تاعنا هذا. علاش؟ لأنه بون برومي كونديسيون راهي مفيريفيا، هذه راهي محقة، وهذه ديتها كمثال في البارتي السابقة. اللي مش فاهم هذو لي كونديسيون تاع سوزانو كيفاش نخرجوهم ولا كيفاش نثبتوا اي واحد فيهم، يرجع غير للبارتي السابقة، راني دايره هذا المثال بالتفصيل وراني موليت لكم كل شرط كيفاش تخرجوه. فوالا بالنسبه لا دوزيام كونديسيون ماهيش محقه، سي بور سا قلنا ماهوش سوكور. بوركوا؟ باسكو لو سيميتريك باغ لا مولتيبليكاسيون هو 1 سور اكس كيما قلنا. وهنا عندنا هنايا بون راني كتبت لكم كونتر اكزومبل، معناتها مثال مضاد باش نبين لكم باللي النظير هذا ما ينتميش الى زد. شوفوا ديت غير مثال بسيط جدا، ديت ناقص 2. ناقص 2 نعرفوا باللي عدد صحيح، كي ديروا لانفيرس تاعو بلا مولتيبليكاسيون معناتها 1 سور اكس تولي موان 1 سور 2. موان 1 سور 2 n'appartient pas à z. Voilà, c'est pour ça qu'on a l'exemple qui n'est pas un second. Donc, en général, n'importe quel exercice qui me donne une partie ou qu'on montrera بلي second. شديروا تبرهنوا بلي هذيك البارتي سوزانو، وتبرهنوا أيضا إنه أي عنصر منها النظير تاعو بالقانون الزوج نصيبوه داخل البارتي هذيك أيضا. فوالا فقط معلومه بغيت نضيفها لكم هنايا. اذا لاحظتوا في الحقل راني نقول بالنسبه لو سيميتريك باغ دوزيام لوا راني دائما نقول سوف لو زيرو. بوركوا؟ باسكو اون جينيرال لا دوزيام لوا راح يكون لا مولتيبليكاسيون، نعرفوا بلي لا مولتيبليكاسيون لانفيرس تاعو هو 1 سور اكس، و اوسي نعرفوا بلي المقام محال يكون صفر. على هذا توجور رانا نقولوا سوف لو زيرو. دروك نروحوا للشيما. فوالا هي ليك الشيما اللي خدمتها، يعني جوست لي كونديسيون اللي شفناهم في لي ديفينيسيون عاود كتبتهم باش يكون عندنا كور اللي تكون عندنا انو لي نتر ديفيرون لو سيميتريك باغ دوزيام لوا ابارتيان اوسي للكا. هنايا راني كتبت لكم هذا الشرط في الاطار هذا، يعني زياده على هادو اذا كان لا لوا بوين كوميتاتيف راح يكون عندنا كور كوميتاتيف. اوسي في السكور راني دايره لي دو كونديسيون تاعنا هما سوزانو ولو سيميتريك باغ دوزيام لوا. بون ليدي اللي حبيت نوصلها لكم انه كامل لي ستركتور الجبريك اللي شفناهم كاع متداخلين. كيفاش؟ شوفوا معايا. هنا باش يكون عندنا كور لي برومي كونديسيون لانو، معناتها تاع الشيما تاع لانو راح تلصق هنا في السهم هذا الاول، لاحظتوا؟ وشوفوا ثاني باش تكون عندنا انو برومي كونديسيون اللي يكون عندنا جروب ابيليا. معناته شوفوا بون انا خدمت شيما للجروب هذه ما درتهاش معاكم مي فاسيل، يعني جبت غير لي كونديسيون تاعهم. هذا مكتوب. شوفوا معناته الجروب راح يجي هنا، راح يجينا في السهم هذا الاول. نسقمو فوالا يجي كيما هكا. بون هنايا لي 3 كونديسيون هادو مع الكونديسيون هذه. بوركو؟ باسكو نحتاجو جروب ابيليا، وهذو لي 3 تاع الجروب كي نزيدو عليهم هذه تاع الكوميتاتيفيتي راح يكون عندنا جروب ابيليان، سيتادير هذه كامله راح تكون هنا. وبالنسبه لانو هنا هذه ما تدخلوهاش تاع الكوميتاتيفيتي باسكو نحتاجو غير انو. ها
فوالا شفتوا كاع من الداخل باش يكون عندنا كور تكون عندنا باش تكون عندنا انو يكون عندنا جروب ابليا. فوالا دونك شوفوا لا ميم شوز بالنسبه للسو. فوالا هاليك قلنا باش يكون عندنا السو كور برومي كونديسيون اللي تكون سوزانو، معناتها سوزانو راح الشيما تاعها تلصق لهنا. قلنا باش يكون عندنا سوزانو برومي كونديسيون سو جروب، معناتها السو جروب راح يلصق في هذا السهم لهنا. لاحظتوا كامل من الداخلين وكامل عندهم علاقه مع بعضها. سو كور لازم تكون عندنا سوزانو، سوزانو لازم يكون عندنا سو جروب. فوالا هادو كامل درتهم في شيما واحد. فوالا هذا شيما سامبل بارابور الاخرين ويبين لكم اكثر اللي اللي حبيت نوصلها لكم وممكن نخرجوا بريزومي مليح لهذا الكور. الوغ هنا راني كاتبه لي ستركتور الجبريك تاعنا اللي هما 3 جروب انو كور. تحت راني كاتبه سو ستركتور كل وحده راني كاتبه لي كونديسيون كامل تاعهم بالفيغ، راني كاتبه وقتاش نقول لهذا الستركتور كوميتاتيف. الوغ نبداو مع الجروب. عندنا 3 لاسوسياتيفيتي ناتر لو سيميتري. وقتاش نقول على الجروب كوميتاتيف كيكون لا لوا تاعو كوميتاتيف. عندنا اش ايطوال تكون سو جروب لهذا الجروب كيتحقق لنا هاد لي 3 كونديسيون اللي هما لازم الناتر تاع ليطوال تاعنا ابارتير من اش، لازم تكون اش ستابل باغ ايطوال، لازم يكون السيميتريك تاع ايطوال ابارتير اش. نروحو لانو باش تكون عندنا او ايطوال تي انو اللي برومي كونديسيون يكون الاو ايطوال جروب ابيليان. سي بور سا راني دايره السهم هنا خارج بالفيغ باش نحتاجو جروب ابيليان. فوالا ولي 3 اللي بقاو هما لازم يكون دوزيام كونديسيون او بيان دوزيام لوا اسوسياتيف ديستريبيتيف سور ليطوال ويكون عنده ناتر. بون راني مسميتو بريم باسكو ماشي كيف كيما تاع ليطوال. وقتاش نقولوا لا لانو انها كوميتاتيف كيكون دوزيام لوا كوميتاتيف. عندنا اش ايطوال تي سوزانو للانو هذه وقتاش كيكون عندنا اش ايطوال سو جروب. سي بور سا راني دايره السهم خارج منه. ثاني كيليق يكون عندنا الناتر تاع التي يعني تاع لا لوا تي اللي هو او بريم ابارتير للاش ولازم يكون اش ستابل با دوزيام لوا. فوالا نروحو للتالي كامل اللي هو كور. وقتاش يكون او ايطوال تي كور كيكون عندنا او ايطوال تي انو. سي بور سا راني دايره السهم خارج منه، راني دايرته بالغوج باسكو نحتاج انو ماشي انو كوميتاتيف. فوالا ولازم يكونوا لي ناتر ديفيرون، لازم يكون لو سيميتريك باغ دوزيام لوا. فوالا وقتاش يكون عندي كور كوميتاتيف كيما قلنا لازم يكون تي كوميتاتيف. سو كور يكون عندنا سو كور كيكون عندنا اش ايطوال تي سوزانو. سي بور سا ندير السهم خارج منه ودوزيام كونديسيون فيه اللي هي لو سيميتريك باغ دوزيام لوا. فوالا جو بونس كو فهمتوا بهذا الشيما اكثر وبان لكم لي كونديسيون هنايا فاسيل بارابور الاخرين. جوست بغيت نزيد لكم هذه كاضافه، يعني هذه راح تعاوننا باش نقراو هذا الشيما فيهم غير لي ديفينيسيون عاود كتبتهم. كوميتاتيفيتي لازم تكون اكس ايطوال ايغريك ايتيغال ايغريك ايطوال اكس. لاسوسياتيفيتي نقدروا نبدلو في الاقواس، معناتها اكس ايطوال ايغريك اون بارونتيز ايطوال زد ايتيغال اكس ايطوال ايغريك ايطوال زد اون بارونتيز. لو ناتر كيفاش نحسبوه بهاد لا ديفينيسيون اكس ايطوال او ايتيغال اكس بيان سور لو ناتر هو الاو. لو سيميتريك x étoile x moins a est égal à e. bien sûr le symétrique هو x moins a. وصلنا لا فين تاع الفيديو، ان شاء الله تكونوا فهمتوا هذا شابيتر وفهمتوا كاع لي شابيتر تاع الجبر 1. اذا حبيتوا تواصلوا معايا راح نخلي لكم رابط صفحه الفيسبوك تاعي في الوصف. اذا ما مشاركوش دخلوا غير في الفيسبوك وكتبوا اسماء كاف تطلع لكم لاباج. اي سؤال اي استفسار بحثوا لي فيها، سينو خلوه في لي كومونتير. او سي نيمبورط كال موديل نيمبورط كال كور حبيتوني نشرحه لكم قولوا لي. واذا فهمتوا ما تنساوش تبارطاجيو لي فيديو مع اصحابكم باش تعم الفائده وفي ميزان حسناتكم ان شاء الله. فضلا وليس امرا اشتركوا في القناه هكذا باش يوصلكم كاع الدروس اللي راح نطلعهم باذن الله. فلا هذا مكان، تهلاو في روحكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.